من شنو تخافون بس، لا اكثر ولا اقل، ماكو مشكلة؟ ان شاء الله. على الحيوانات، يعني مو فد اسئلة صعبة او فد شيء. الاسم؟ سيف. انتوا عائلة واحدة جايين سويه؟ إيه. الاسم بالخير؟ شيماء. كل الهلا. سوزان. كل الهلا. مرحبا. كل الهلا، تحياتي لكم. احنا حاليا في منتزه الزوراء بالقرب من حدائق الحيوانات. انا دا اشوفكم قاعدين لكن ما شفتكم دا تفترون على القروده، واكو اسود واكو نمور. ليش؟ اختبرنا شوية وهسه قلنا شوية نقعد ونوب نروح همين. هم ترجعون؟ ان شاء الله. يا حيوان انتم دائما تفضلون تشوفوا يعني من تجون هنا؟ الدب الشاذي هيك. الدب إيه. الشاذي، إيه. القرد تقصد. ايه ان شاء الله. القرد. طيب، سمعت الاخبار اللي انه اكو قرد مهزوم وهذاك الغوريلا الثاني مغطيه بلايلون، حتى ما اعرف الظاهر مسوي مشكلة ويا احد الزائرين لحدائق الزوراء، فانتم ما شوية عندكم رده فعل او خوف من بخصوص هذا الموضوع؟ شيء اكيد، بس ما سمعنا هيك خبر. هذا الخبر اكيد ما موجود بس على مواقع التواصل الاجتماعي، لكن ما نعرف انه هذا الخبر صحيح او لا، انت شو تقولين؟ والله هو اكيد اي واحد يخاف، بالذات الاطفال زين والكبار انتم ما خايفين؟ لا طبعا نخاف، ماكو واحد ما يخاف. ان شاء الله ماكو اي مشكلة، ونتمنى لكم سفره سعيدة، ونتمنى انه اي شنو هذا؟ دقيقة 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 دقيقة، لا مقلب، تعال تعال تعال، هذا افتح افتح، هذا مقلب، تعال تعال يمي، تعال تعال شيماء، تعال شيماء، هذا مقلب حبينا لان انتم ما شاء الله عليكم شباب، فشوية ندري بيكم تتحملون مقالبنا. هذا مقلب، وهذا سمسم ويانا من ضمن الكادر، كادر قناة ديوان الفضائية، فاحنا دخلنا لكم بال mood انه اكو غوريلا انهزم.